صباح الخير، تحبي حضرتك اعملك شاي معايا؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. وفاة الفنانة المعتزلة شيرين صيف النصر عن عمر ناهز 56 سنة، وده بعد ما أعلن شقيقها على حسابه بموقع فيسبوك، حيث كتب شريف سيف النصر: توفيت إلى رحمة الله اليوم أختي الصغيرة غير الشقيقة الفنانة شيرين هانم إلهام سيف النصر. تمت الصلاة والدفن في مقابر العائلة في هدوء وسكينة كما طلبت الراحلة، وتقتصر المراسم على ذلك بدون عزاء طبقا لوصيتها، برجاء الدعاء لها بالرحمة والمغفرة. وإنا لله وإنا إليه راجعون. وكانت توفيت الفنانة فجر اليوم السبت رابع أيام عيد الفطر بسبب هبوط حاد في الدورة الدموية، وتم استخراج تصريح الدفن ظهر اليوم السبت، وتم الدفن في مقابر العائلة بمدافن الإمام الشافعي.